السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة بسيطة وسهلة وجميلة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن نستخدمها أكتر من استخدام. طبعا احنا عارفين ان المربعات او الاشكال اللي احنا بنقدمها مع بعض، سواء شكل مربع او مثلث او شكل سداسي او ثماني او اي شكل بنقدمه مع بعض، ان احنا نقدر نستخدمه اي استخدام احنا حابينه. مفرش سرير، مفرش للسفرة، بطانية بيبي، تقدري تعملي منها بلوزة او كارديجان، شنطة، نقدر نعمل منها كوفية، شال مستطيل، حاجات كتير جدا ممكن نستخدم بيها الوحدات اللي بنشرحها مع بعض، وخصوصا كمان وحدتنا النهاردة. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هبتدي اكون 4 سلسله. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4. هسيب ال3 سلاسل في الاخر واروح لاول سلسله في الحلقه الاماميه، بدخل اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه اللي عندي على الابره. طرف خيط البدايه بخليه معايا في ظهر السلاسل. اول سطر بالنسبه لي، بالنسبه للوحده المربعه معانا النهارده، بشتغل فيها 4 مجموعات و4 زوايا. طيب كل مجموعه هتكون مكونه من غرزه 4 غرزه عمود بلفه. طيب علشان اشتغل غرزه عمود بلفه لازم الاول ارتفع ارتفاعه 1 2 3 سلسله، وبيكون الارتفاع دوت هعتبره معايا اول غرزه عمود بلفه. هدخل كمان اشتغل 3 غرزة عمود بلفة. طريقتنا ازاي لغرزة العمود؟ بتكون معايا حلقة، بلف الخيط بيكون معايا حلقتين، لفيت مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بقى كده عندي 1 2 3 4. اشتغلنا 4 غرزة عمود بلفة. هاخد بعد كده 3 سلسلة مسافة، 1 2 3، وبعتبر دي زاوية. هروح اشتغل مجموعة رقم 2 مكونة من 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اروح اكون المجموعة رقم 3، 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود، وبعد كده ارجع لكم تاني نكمل مع بعض. زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت اخر مجموعة عندي مكونة من 4 عمود، هاخد 1 2 3، وهروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي 1 2 3، بعمل غرزة منزلقة. كده بيكون خلص عندي السطر الاول، وتكون عندي شكل المربع واربع زوايا. يعني عندي 4 مجموعات، 1 2 3 4، واربع زوايا، 1 2 3 4. طيب في نفس المكان اللي انا واقفة فيه فوق العمود الاول بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وعاوزة اشتغل فوق العمودين اللي جايين كمان 2 سلسلة، يعني كمان هشتغل 1 2، يبقى اشتغلت 5 سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هسيب العمودين 1 2 واروح لرقم 4، اللي هو طبعا التالت بالنسبة لي دلوقتي في العدد، لكن رقم 4 بالنسبة للمجموعة كلها، اشتغل فوقيه عمود بلفة 1. اصبح اتكون عندي هنا ايه يا بنات؟ اهو اتكون عندي شكل المربع الصغير، عمود، سلسلتين، عمود. هرجع فوق الزاوية اشتغل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة فوق ال3 سلاسل، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وهاخد 3 سلاسل، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2. انا كده اشتغلت الزاوية 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة. طيب هيقابلني 4 عمود، 1 2 3 4. هشتغل فوق اول واحد، وهشتغل فوق اخر واحد، وهشتغل سلسلتين فوق الاتنين اللي في المنتصف. يعني اول عمود بشتغل فوقيه عمود بلفة، ارجع اخد سلسلتين، 1 2
واسيب فراغين تحت السلسلتين واروح للعمود الاخير بشغل فوقيه عمود بلفة واحد. هرجع تاني يا بنات، هيقابلني 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 عمود 3 سلسلة 1 2 3 وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود 1 2. بكمل ازاي؟ هيقابلني 4 عمود بلفة بشتغل عمود فوق اول عمود سلسلتين وبسيب تحتهم عمودين وبشتغل عمود فوق اخر عمود وفوق الزاوية عمودين 3 سلاسل عمودين وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وفي النهاية زي ما احنا شايفين اشتغلت عمودين 3 سلاسل عمودين فوق ال3 سلاسل تحت. بروح بقى ل3 سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب نفس اللي انا عملته تحت هبتدي بردك بنفس الطريقة اشتغلها فوق. كنت تحت ارتفعت 5 سلسلة بردك في نفس المكان هرتفع 5 سلسلة. احنا شايفين طبعا 5 سلسلة وضح شكلها دلوقتي اكتر ان هي بقت فراغ مكون من عمود سلسلتين عمود 1 2 3 4 5. بعتبر اول 3 سلاسل عمود والسلسلتين اللي بعديهم مسافة. هروح اشتغل فوق العمود اللي بعد كده بسيب بقى سلسلتين بروح اشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني 1. بصوا هيكون ده الشكل بتاعي ان دايما في المكان دوت هيكون في فراغ مكون من سلسلتين. العمود اللي بعده عمود واللي بعده كمان عمود. هنا هتقابلني الزاوية هياها مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة فوق ال3 سلاسل 1 2 عفوا 2 بس بعد كده سلسلتين 1 2 3 3 سلاسل بعد كده 2 عمود 2 عمود 3 سلاسل 2 عمود 1 2. ارجع هلاقي ال3 اعمدة هشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم 1 يعني بشتغل فوق كل فراغ زيه بالظبط 2 3. هيقابلني سلسلتين بشتغل فوقيهم سلسلتين 1 2 عشان كده قلت لكم فوق كل فراغ بشتغل زيه بالظبط. لو انا الفراغ اللي تحت مني عندي سلاسل هشتغل سلاسل، لو عندي اعمده هشتغل اعمده. المكان الوحيد اللي انا طبعا بكون حافظه طريقته هو مكان الزاويه اللي مكونه من 3 سلاسل بشتغل فيها 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه فوق نفس الفراغ في اي سطر طبعا او عدد السطور اللي انا عاوزه ارتفاعه. وبنفس الطريقه انت تقدري تعملي بطانيه بيبي من وحده مربعه واحده بس وتفضلي ترتفعي بنفس الطريقه لغايه ما توصلي لحجم البطانيه اللي انت محتاجاه. وحتى كمان لو مفرش سرير كبير تعمليه من نفس الوحده. اما الطريقه طبعا اللي انا قصدتها النهارده او بنفضلها اللي هي بتكون انك بتعملي وحدات وكل وحده بتكون مكونه من 5 أو 6 سطور وبعد كده بتشبكيها بغرزه المنزلقه. وطريقه التشبيك موجوده عندنا في اكتر من فيديو وفي 2 فيديو خاص بطريقه التشبيك بس بغرزه المنزلقه. اتمنى يا رب انهم ينولوا اعجابكم. بعد ما سبت سلسلتين بروح بقى ايه اشتغل 3 عمود فوق ال3 عمود 1 2 3. هتقابلنا الزاوية يبقى فوقيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة ودي ثابتة عندنا على مدى ارتفاعنا لأي عدد سطور. 2 عمود 1 2 3 وارجع تاني 2 عمود بلفة عفوا 1 2. ارجع 3 عمود فوق ال3 عمود 1 2 3 سلسلتين فوق السلسلتين 1 2 وهكذا. بفضل بقى اكرر بنفس الطريقه مش محتاجه ان انا اكرر معاكم لغايه نهايه السطر. بكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض وبنفس الطريقه بشتغل ال5 أو ال6 سطور اللي احنا محتاجينهم. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وفي النهايه بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين وصلت لنفس المكان البدايه. عندي 1 2 رقم 3 سلسله بقفل فوقيها بغرزه منزلقه كالمعتاد. في بداية كل سطر برتفع 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وهروح اشتغل ايه هلف الخيط على الابرة بسيب السلسلتين وبروح اشتغل على كل عمود عمود يقابلني يعني 1 2 3 4 5 بشتغل فوقيهم 5 عمود. وعندي هنا الزاوية بشتغل فوقيها زاوية مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة وهكذا. بفضل اكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر كده 1
2 3 4 5. والخمسة دول هيكونوا فوق 7 لاني بشتغل 2 في الزاوية بينضموا للعدد الاعمدة اللي عندي ايه من فوق زي ما احنا شايفين. تحت كان عندي اهو زي ما احنا شايفين 1 2 3. اشتغلت بعد كده في الزاوية 2 هنحسبهم طبعا من العدد اللي عندي فوق 1 2 3 4 5. هنا بقى عندي 1 2 3 4 5 وهنشتغل كمان 2 في الزاوية يبقوا 7 وهكذا. 1 2 عمود. اصبح العدد معايا كام يا بنات؟ 7. هشتغلهم فوقيهم 7 في السطر اللي جاي. وفي الزاوية بنشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود فبيزيد معايا العدد 1 2 3. ارجع كمان اشتغل 2 عمود 1 2. هيقابلني هنا 5 عمود بشتغل فوقيهم 5 عمود يعني كل فراغ بشتغل فوقيه زيه بالظبط 1 2 3 4 5. السلسلتين زيهم سلسلتين 1 2. هسيبهم واروح اشتغل فوق 5 اعمدة 5 اعمدة 1 2 3 4 5. فوق الزاوية 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود 1 2 1 2 سلسلة. وفي نفس الفراغ تاني 2 عمود 1 2. فوق الخمسة عمود 5 عمود سلسلتين 5 عمود زاوية مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. وبكرر بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها زي ما احنا شايفين. طبعا الوحدة المربعة تبتدي تبان معانا ان احنا بيكون مكون عندنا مكان بيكون خاص بالاعمدة ومكان الفراغات بيكون بردك واضح زي ما احنا شايفين. بكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر وفي نهاية السطر برتفع 5 سلسلة وابتدي اكرر نفس النظام ونفس الطريقة لغاية ما اوصل بقى لعدد السطور اللي انا حباه. لو هتكونوا مفرش مكون من مربعات بيكون عدد السطور لكل مربع 5 أو 6 بالكتير جدا لكن هو الاساسي 5 سطور بس يا بنات. لكن مفيش مشكلة ان انت تزودي ممكن 6 7 زي ما انت حابة 10 على حسب عدد حجم المربع اللي انت حابة تكونيه. وزي ما قلت لكم ممكن نكون المفرش كله او البطانية كلها من مربع واحد. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة ومش هطول عليكم. طريقة التشبيك باستخدام غرزة المنزلقة ومشروحة عندنا في فيديوهين موجودين على القناة. اتمنى ان فيديو النهارده وكل الفيديوهات اللي بتشوفوها معايا تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.